فاكسينيو لي زونفون باسكو هما اللي يروحوا يتخلطوا في البيبي وكامل، واللي يكون ان بيبي في الدار ان بيبي موان دو 2 موا، انا نشوف روحي راني نسعل ما نروحش نضيف، ما نروحش نهني لها الوغ كو راني نسعل على اساس سعله عندها 20 يوم حساسيه. نو دونك هنا انتبهوا، ماشي اي سعال مزمن معناها حساسيه، تقدر تكون حساسيه بصح تقدر تكون اون كوكلوش اللي هي خطيره. من بعد السعال واش الامر المفرح انه فيه دواء، ونقول دركا كيف لوتو ميديكاسيون. ما الناس كي يبدا يسعل يقول لك حساسيه، كي تبدا شويه الحمى ولا تقوى عليه السعله يقول لك روح ناخذ انتيبيوتيك. الوغ هذه البورديتيل لابيرتوزيس ما تموتش بالاموكسيسيلين، نسمي معليش اموكسيسيلين ولا اموكسيسيلين افيك اسيد كلافولانيك، هاد البكتيريا ما تموتش بهم. دونك عفوا نفسكم من التداوي العشوائي، ما تشروش دواء وحدكم. عندك نوع من السعال اللي راني نهضر عليه، استشير طبيب هو اللي راح يفرق ياكد لك باللي يعني كوكلوش ولا غير كوكلوش، وفيه الدواء المناسب للكوكلوش وسهل ماهوش غالي مي تحت استشاره الطبيب. العلاج بالنسبه للبالغين والاطفال نفس الشيء، هو انتيبيوتيك بما انها بكتيريا بصح من عائله معينه ماشي عائله البينيسيلين. الطفل ما يعديش الاخرين؟ يعدي بزاف. الطفل البيبي يعدي، البيبي تعدى من عند واحد اخرين، وهو ثاني يعدي. قلنا الكوكلوش من بين لي مالادي المعديه كثيرا، قلنا واحد يعدي او موين 17. دونك راني نسعل ما عنديش تشخيص، ما نضيفش عند منزل عندهم ان بيبي اللي تحت شهرين ولا يبوسوا البيبي، ومن الأحسن اللي تحت 3 شهور، لانه ما تلقيح لما ندير جرعه. الحمايه ليست كامله، حمايه بصح ليست 100%. نكونوا عندنا حمايه كامله كي نديروا لو غابيل تاع 4 موا، يعني بعد 4 شهور البيبي راني مهنيه عليه، مي تحت شهرين خطيره. تحت شهرين حتى ونعطوا له دواء المناسب الانتيبيوتيك لسنا متاكدين من انه راح يكون كافي. لازم الامهات ايضا يتعلموا يحميوا اولادهم، يعني احنا في ثقافتنا عادي لما تجي تزوري البيبي يعني تروحي تسلمي عليه ولا تبوسيه، وكاين اللي يزعفوا وكان ما تخليهاش يعني تسلم على وليدها. هي يعني الوقايه، قلنا الامراض هذه المعديه الوقايه فيها سهله. الحمد لله يعني درنا نقله دوبي لو كوفيد، يعني صرنا عندنا بعض الطبايع هكا ملاح، تروحي تهني البيبي تشوفيه مش بالضروره ترفديه، مش بالضروره تبوسيه، نو تبوسيه سي يعني الامهات نقول لهم ماشي عيب، يعني لا عيب، لانه الانسان يقدر يكون اون انكوباسيون. على بالك لما تعدى ما يظهرش عليك والو 10 ايام، يعني على 10 ايام باش تبداك هذيك العفسه الصغيره. دونك 10 ايام يعني راني بصحتي لاباس عليا، ممكن راني مريض راني حامله ان بيبي ما نرفدوش. الوغ لا شوف الناس راهو في الطريق يعجبوا ان بيبي يا عمري يرفدوا يبوسوا، نو هنا راك في الطريق ماشي عيب قال اختي ولا خويا ولا تعيش، لا عنده ان اخباس يحطوا له وليدك.